كم ولادي تفرحي خامش أمانيا عندي مخالف وأنا بخير سلام تيرسعكم ناي فريدم channel تخاتاتلتي كميك أنيكم سلام لكم أبزلكم سلام تعنا رهوا مسكلاتكم يكون إزي المسل بلس متيني مالتيو أو ماي جاد كي تقنوا كي تعرفوا مالتيو باي ذا واي أنا أتبلس فتوت بلس مالتيو فريدم channel بلس حيزات لخان متيلنا بلسن كداون تسطوتاتن كان اشتن حفتي تلاقيخني مالتيو እና ክዳውንቲ ብጃማታቲ እዚኦም ይመስሉና ውዕለ እያ ከም ዓድ ሒዘ ለኸን መጽእ ዘለኹ ማለት እዩ ማይ ዘ ወይ ጋይስ ኣሕዋተይ ከም ዝሃምናተይ ንሽተን ሓፍተይ ግን ከዓ ከም ዕድመ ኣንሽተይ ዘይኮነት ኣተሓሳስባ ለባም ዓባይ ሓፍቲ ለላት ክንዶ ኦ ማይ ጋድ ኣነ ባይ ዘ ወይ ንሽተን ሓፍተይ ምሳይ በምህላው እዚ ብጣዕሚ ሕጉስቲ እያ ብጣዕሚ ካብ መጠን ብላዕሊ ማለት እዩ ሓዘነይ ተረስዕ تسحقني أنا كحجوز تسعر نعيت خون بيك أخذ النجار نوع عليك خون زي تبل تنكر حفلات إنه مالتيو كن دخل نجاري كن دم حزاي كن دخل تخون إنه مالتينا تعمل فوتيا ميري حافتي مالتيو تفلت أخمان تخون أخن حدا أزي حدا جرامنا من سن كتاجلة متأتكم يرى لا بيتي مالتيو جن بايزوي مالتيو حزلكم متأزل له جايس عم بندرنا لما عنتلتو بلسنا نزي كدان كقبل مشوار بحوش كتصبو صيلسي صحي ندعهم قال هوين حميمه نيرا جايز انا بصراحه لكها مالتي نداله لاب انتني تغيروا لاب روزا كلري تغيروا تمريت سماي قلا قدمي سني ورنحري لا تنقول عمي تقوي عجلس دا هنا قال لي سيلي بزح يستول كلان دا صراحه غيني رماتو وصمسلكم مصلهم سلن مشوار قال مالتي وصيو للخص كل زي بوتاس بقى حمد نجر دي ولا تعيو قبار الدنيا بايزوي قبار ينيجن اندالة صحي خالي معلتك أتر طقع على بالك وينس موقات منامن ينيرو لما عندك روزا كلر كوين بقى شفن نيلو كفرحك وين نيرو تدقنا لهم إياها قريت أيوزيس سيلي قريت أيواتيو بس ما عم قليل بونش دنكي تأجلا قالت بقى روزا يتغير كل نجر تسمعي قال خبر دي ولا كابقى كان قال خويننا بلسي تقبيله كنزي لبلا رأيه غورما ملو باي ذا واي بلس لو ما عملت هيكونتي ولا عمل ايام تيات لي نيرنا غورما مل ايام تيات لي باي ذا واي مالتي كطعن كنغركم يكن نديوم انتن سلالهونو نقهيهم تلعيلمنا بزح حيرا خبيله خون كله اتيو مدقاسيو منامنينا احنا قلنا ليكون ساعتنا تلعيلنا انا قليلهني قطامي مس عموتها أبها يا أني نيرانك أو أبها تكنتلا إيا بلس حزات لي وريدا مالتيو نا عملها مجرا همزي بق عمل لبلنا عمها أنجر خنا بلس حزات لي مت أنيرا أيتيب كمان لا يا نيرا ينا لما عملت للرايو بايزوي كم تلفوتي يكون لي بايزوي أنا بلس كم زي عريك أي إحنا قري يكون الفوتي كم زي عقي ولا هم زي عريو لي بسلا كم يدس لنا تنكر لنا بايزوي تبلس كتنكر كتسبق كتعم كنوركم هيكلن بقونت بتعمي يطعم أبديس كم زي طعم جلسي مسلي بنامن ودل نولينا ولا عمنا عملا جن طعم ينيرناتي لما تأتي لي مالتيو إنها بتعمل دس لي بالبلس كم تطري واللهم قورما ملء أبلا مالتيو كوايكا تنعمو تحتين تحقيسن بقولت إذا سويت أخذ فوتي إذا عمي كنت فوتو نقرأ كلن أقاطعمي تسافر عقلة نيرا لغلت معسل سمعت لا ورياليس تلاس قلت أبي لا تنلاص أنا حواس وزين فرجعتي لي من هني نشتين قلت لبل هون كريكم يا همان المجموعة اللي قلت كنا تيين لا فرج بلعت تقدري ما بلعت قاعد عم فتيات تقول كنا العلاج أنحي كنا صورة قدم سي مزرعة منا من لا أحيزنا يخد نيرو بابانا هاي موت حيزنا يخد نيرو قال لا أنت نقول الناس حق أنا عدنا ما نيجي مزرعة حامزي بك أني أنا يبزحين إنا نفوتو إنا قلنا الخوا مالتيو بتعمي دسيلوني قبل كنا لي باي ذا واي بلس جايز بقولت ولا بعين رأيت بينا حامزي أميدي أمنا مكتريو بتعمي دسي بلا كاجلنا كم ترى يلا كان أبزي ماي سلسة جديا باي ذا واي حاتي بيو بتعمي عشق فرح ويلو لو عشق مالتيو رايو زماي سف في بلالو مالتيو جنا أنا وزردو من قرقرة حزب من قرقرة العلا ماي مجمرة أوهم زجلا زفزفها بلا كوس خليه كنت بلس ترحي مسلكن مجمرة كن زين قليت أودي أمون مالتيو كأولا لا كم بحدش للا قليت أو السيخة حاتي بمنا من الله من جرينا أقللتها من جرام نولد كاتر ياهم ماي تتزنا كم زخم ماي بلس تفوتواني أخندو قبل كنيمت إننا مالتيو أبزي لله خال أي زور يوريو مجمرة سنقليت أينقص
لا فرجتي لا تنسيتي بلعت نفرج أبزح لا بايزوي أفرج غيرها مالتي جايز كطعم أبزح أخلي ترى لهن ما يزفزفه منامن ما يلحقوكو مالتي قاليت أنت نقبر وي كتصبق بونت كتصبق كطعم نغركن أي خالي مالتي بلعنا ممني أوينا باي ذا واي بلس أواناتنا بلس نيرونا قدم لو مغنيلن حمام بلس مزيو فليسو قلا مراعدنا بلس لعبينا أيو مالتي بفلاي مايك هارموتلو قلا مالتي ترين لهن رهنا بزيها ميجير بتعمي كفرحين أخو بخارة دارقة فرق جمع لبلو له أوي زي جررايو لافت بلسيك أخي حلف عشوه لك إيه بمانكا بفاركيتانا وصاحو قلا باي ذا واي شوخ دحني ولا حتى وقعني بونت عم بقى منات تنكر أي جرا فريحة يوم وات سلسة جزيرة قال لي حتى وياه تبلا سفتنا يوم حتى وحني وجرا بلا زنا يوم حتى واحد كفتها بلا زماي حتى بلكم حافظهم مالتي بلا جرا قاست إيران صفا بالكفتون تن مالتي في قاست إيران راجوركم أنا شو غلط غلط إكريدس لأني جايز زين أنت لما جمرة غلط كونين زين أنت فرجتي لا تسيتي أو العلقتي لا زي هقلب علنا لخلاتنا ما تفرج كذا حليلة الغلط كوير يوردس كفل بتعمي دس للكتعم بس ما ولا تغلط طريقة تقاستير زفا بلينهم إذا كان ينا مالتي جنا غلط إذا خالق كذي وين قاوي قال مالتي نالحج كنا زي قليتنا فرجنا نزحلينا مالتي نا همزها ما يبلست فتوى مالتي كانت تريو ولا خن بلس يقاني خان كلا كني ويا عمودات كني متصلخن أنا كم زها ما حافظ للات كن جن ولا واو نيمي رحفت سيت الجيمي بسرعة ولا أنا نزيت لمست لي حافتي باي ذا واي كم سات نجار حدثنا نتقلب كم زي كابشين ما من نتقلب نيرنا كم زي بجامعات سلونا جن كم زي لبلا تمتاتي هم زي لوس جن يخوني زم نتقلبهم نورنا كابشين منامنسي تخرهرات يوم كم زي صقيلهم بلاستيك عينة يوم زم بجامعاتنا انبر علونا يوم حد روعته سلسلة خونس حد عندنا من تلونا أنا مسنشون حفتي ماتو جن كم يوم أيتم متشويني يوم بتعمي يوم لو متشويها لسلوسات يوم أبنا بس خاص بك عدس لبل انتني يوم لو كونفيدنس يوم اللي هو هابنا بس خاص عم دس لبل تمتت يوم زي متت يعملوا لهم لك عن سكاي يقف حكا سايب هالهم زي مسنا بس خايز خدرك تمتاتيو أسر خاطر في قلم أسرنا ويز أجنب بحالي كله كواليتي بقى بتعمي يدرس لبل بتعمي يفتيو ناس توتايا حيزهلي سديدات اللي جزيات اللي ماتيو كافت لغني وتسافر مالتي حفت خاص بونت باي ذا واي انا كسب حج حنتي كور كلان انا سنايز حفتي دي اسماري من ولا حنت كوي ولا حنت زع كوي جزي لا زي فلت القرمكم نقر مالتي السايات جزء اللي قبل القرمكم نا انا سكزي لا فلت انا زي ملكعي جميل لكم همت لكم له اخلك كدي الخون قالنا للناس بتعمي بقى أخلاي بتعمي دسلول هم زي أميرهم ناي برجمت في باقران قرنا خبديكو بقى انتن كوينو نا قالوا ايه دحان رها الغرز ايس بقى خبدين شرون تنو تسألوا لينا لا هاد سبورتي سرحي منا من دام تولو سبورت خانا دام سرح سبورتي جن بقى زي هاري واد تعمي عند ستول زي على لقف حلولتي ولا برشخانة قال سيتا في الدكاي دعمي كونجونا مالتي ناس بورتك سرح دو نفسي ناس دس ولا هم يكون هم يمسلكم بس هلا توازوس كيك انت دمتي جلس للاتين انا وراين بي وزتاي بليزار وكون كينيرا سبورتك سرح دا جايس ولا قال يبلكم نيرنا دحرا يركر لقبر له دمص منامني اتي نيرو نايجن دك عمي منامن نا لهم سيلنت كيرر كل قبر لكم لهنا ناسي نفسي كأنس دوس ولا كمي مثلكم أنا لا رقعد يهون خوي قلنا لا أمانك أن لا أيد له خوي قلنا كمي قلنا يخبدي قال بليد خم قال ناس تخا ما الناس ديلي بزيد خم مالتنا سبورتوس ناي مدام صراحة لا سبورتو يمكن كبدي كأنس يخلي غير ما كنا غير ما عندي أنا رز بزحي بلعي رزي بزحي بلعني قلنا وزيت راح يخوني ولا عدي لك زابير مسكن أنا
ረጓድ የኔራ አውዚ መጽል ወሰከው ነገር ሲያለይ ኩለኩም ደለይና ወላ عدينا ሙሉይ ነፍሴ እግዚአብሔር ይመስገን ነፍሴ መስገንዩ እና ብዙሕ ከቀጥን ላይ አይደሊ ነፍሴ በጣም ፎቶ በፍላይ በሽፎንና ጣዕሚ ለተመለይ ሽፎን ነገር ምናምን ቀብርታለሁ ማለትና ለሃም የሃንት እንደውልና ህምዝ ግፍሕ ለምናምን ቀብርታለሁ ጣዕሚ ደስ ይላል እና ዚያት ይመስል ለዚህ ብጃማታት ማለት እዩ እና ለሐፍቴ ስመረቃለይ ከምናተይ ለለት حفت تهابكن عخن لا الناس انا خص انت هيك جزلا بقولت انا سوان حنت كي جزلا لي فلتنا بدعمي الحسب انه جزت انت عند الجزلا قال لي بالمالتينا حد معلت ندعي تعيل ولا حد نقر جزي سبرايز خقرايه تمچن مالتينا كل جزء ساعات جزلا انجرا سنكتا صبحي لخونه اوزي كداون تطرح يمسلك معات كداون تخاب شيء معات يتطلبلي كداون شنطه مولو يبلك مالها انا بصرخ يد مريص جزي يفلطن بقى بعلا يتطلبلي كل ነገር تقبرلي ጫማዬ ولا كل ነገር በቃ አርቲታት አነ ላይ ገበር ምናምን ወይ ይስራሕ ግረና ሆንኩም በር አርቲታት በባይነት ተገዘለይና መረቃለይ ይብለክን حواتينا እና ኮራት ተከታተልተይ እዞም ትሪኦም ዘለኹም ከኣ ላብ ፍርጅና ከነእቲና ማለት እዩ እዞም በለስ እዮም መቐነይና ማለት ኢና ህፃና ኣነን ዓሞይን ዓሞይ ብጣዕሚ እያ ትፈቲ ብጣዕሚ ማለት እዩ እና መቐነይና ክኾኑና እዮም ላበልና በለስ ዓድና ተዘክሮታት ይሒዘልኩም መፅአ በተለይ በለስ ብጣዕሚ ስለልፈቲ ተዘክሮ ፍሪደም ንምንታይ ኣኸይ ክትህርፍና ሒዝክልና መፅኺ ከይትብላና ኣሕዋተይ ኣጅኹን ቁሉጥ ባይዘወይ ይልተቐለጠ እንትን ልሽወጥ ኣሎ እዩ أنا سلقلوت لي فوت يا بعليك قلت أصل اللي يخوم من جيراتهم تسألي سيستر مبار قلوت الشوط على يو لعمتات كنا متسألي برشومي تيلكنام برشومي لبهال بزعجنا برشومي متسألي تيلكنام كم تسألكن يوم مالتينا عايزخون على يو قبل خون يخون صلوا يو لكن دليا إن زي مثل نيرو نايل ما عندي فيديوهاتنا ፈጣሪ ዓድና ሰላም ይግበረልና በእውነት ማለት ሰላም ይዓውይና ናይ ዓድና ነገር ኣብ ተሓሳሳቢ ኩነታት ይበጽሕ ዘለና ወተ ተጨኒቆ ዘሎ መንእሰይ ስራሕ ሲኑ ኣደዳ ግፋን ኣደዳ ገለን ኮይኑ ዘሎ ወለዶና ኣምላኽ ይቕረይሉ ለኹሉ ረጋጊዕ ማለት እዩ ዓድና ሰላም ይግበሮ ዓድና ሰላም ተሃሊ እዩ ዋና ነገር ዋላ ብስደስ ዘለና ልብና ልቀስንና ብፍላይ ኣብ ዝሎም ቅንያታት ኩሉ ለሎ ምናይ ትግራይ ሓድሽ ጦርነት ቅስቀሳ በቲ መንእሰይ ግፋ ስራሕ ሲኢኑ በቲ ካብታ ነፋናቀልቲ እና እቲ ኣብ ደገ ዘሎ ሰብላ ብጣዕሚ ኣእምርኡ ተጨናኒቁ እዩ ለሎና ዓድና ሰላም ተኮይኑ ግን ዋላ ትስራሕ ይድከመና ምንም ኣይመስለናይ ጋይስ ዋና ሰላም ናይ ዓድኻ ረጋዕታ ናይ ዓድኻ ተሃሊ እዩ ዋላ ትሰርሕካዮ ክትሰርሖ ደስ ልብለካና ዋና ዓድና ሰላም ይግበሮ ዘንሕዋተይ ብኩሉ ኣይጆና ብፍላይ ዓድ መዳም ዘለና ብጭንቀትን በገለን ኣብ ብዙሕ ነገራት ንወድቕና እና ሓሚምና ላብ ካሊእ በፂሕና ኣብዚ ልርኤና ሰብ የለይ ናይ ባዕልና ሰብ ተኮይኑ ጓልነኻ ተኮይና ከምኡ ተኮይኑ እምበይ ብዙሕ ልሕብረና ሰብ ስለለየላ ባዕልና ዛንብስና ጥንቅቕ ላበልና ማለት እዩ ብፍላይ ብዝዓዲ ዘሎ ኣብ ዓድና ዘሎ ኩነታት ኣብ ተሓሳሳቢ ብርኪ ይበጽሕኔና ኣምላኽ ብሰላም እንደይ የረጋግዑ ያ ኣምላኽ በቃ እንታይ ነው ማን ብል ተጨኒቅና ስሙ መፍትሕ ንምጽእ የብለና እና እዚ ሕልኩም እየ እና በኻሊ ቪዲዮ ክሳብ ንራኸብ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ እናገበርኩም ተሓባበር ንላልኩ ደሕና ቆኒ ቻው ቻው ክብል ይደላና